بسم الله الرحمن الرحيم. ألف فتحة باء فتحة باء تاء فتحة تاء ثاء فتحة ثاء جيم فتحة جاء حاء فتحة حاء خاء فتحة خاء دال فتحة داء دال فتحة ذاء راء فتحة راء زاي فتحة زاء سين فتحة ساء شين فتحة شاء صاد فتحة صاء ضاد فتحة ضاء ذاء فتحة ضاء ضاء فتحة ضاء عين فتحة عاء غين فتحة غاء فاء فتحة فاء قاف فتحة قاء كاف فتحة كاء لام فتحة لاء ميم فتحة ماء نون فتحة ناء هاء فتحة هاء واو فتحة واء ياء فتحة ياء